كتبغي تقدم منتجات مع AliExpress، ولكن كتدخل حاليا كتلقى كل شيء غالي. هذا لسبب لان المغرب استثنوه من التخفيضات والكوبونات، كانهم ساخطين علينا في هذه البلاد. ولكن ديما عندنا الحل، حل بسيط وسهل. خليكم مع الفيديو وغتشوفوا الطريقة بالتفصيل اللي غتخليكم تقداو بثمن مناسب. كيف ما سبق طبقت هذه العملية وبغيت نشوف واش فعلا هي فعاله. جبت هاد ال dash cam، خديتها ب 1200 درهم ديال الطوموبيل. 4K ال Pro 60، خديت منها 15 حبه. Zeblaze GTS 3 ناضيه، هذه ولات غالية في الثمن. ندوزو للمهم دابا. المهم هو كيفاش نستافدوا من العملات في AliExpress، هذا هو اهم حاجه. اول حاجة كاين جوج مفاتيح، المفتاح الاول تبدل الدوله، المفتاح الثاني تبدل العمله، سهله. ولكن في خضم هادشي كامل ما كتبدلش العنوان ديالك، العنوان ديالك كيبقى هو هو. نزيد نفهمكم، كتبدل الدولة من اجل الاستفادة من التخفيضات ديال ديك الدولة ديال العملات. حنا حاليا كنستعملوا جوج دول، كندا واوكرانيا، هادو هما اللي كناخذوا التخفيضات ديالهم. دابا غيكون واحد الفيديو تطبيقي كيفاش تبدل الدولة وتبدل العمله، ما تبدلش العنوان ديالك. خليك معايا ما تزابيش. كل ما عليك الا تدخل لحسابك في AliExpress وتكليكي على الحساب هنا، بعدها غادي تكليكي هنا على الترس اللي فوق، بعدها الشحن الى، نختار دولة كندا، بعدها غادي نمشيو للحساب account ونعاودو نكليكيو على هاد الترس اللي هنا. بعدها دابا غادي نبدلو العملة للدولار الامريكي. بهذا كنكونوا بدلنا كلشي. وإلا مشينا قلبنا العنوان ديالنا اللي الفوق هو هذا، غنلقاو العنوان باقي كيف ما هو. الا كنتم مهتمين بشراء المنتجات مع AliExpress بثمن قليل ونعطيكم جميع الحيل اللي كتخص هذا الموقع، كل ما عليك الا تدخل ل groupe تيليجرام او قناتي تيليجرام اللي غتلقاها في صندوق الوصف، غتلقى فيها التخفيضات وكاع الحيل، وكنحط فيها يوميا منتجات اللي كيشملوا التخفيض. بالتوفيق للجميع.